هناك سقطت عيناي على لوحة مكتوب عليها يا ثأر الله، فسألت سيدة يا ثأر الله ماذا تعني؟ ضحكت السيدة، ظنت أني أمزح لكني لم أعرف ماذا تعني تلك العبارة. زرت الإمام الرضا وأهديته صلاتي، وحين ودعته قلت له: سيدي شكرا على الطعام وعلى الإفطار وعلى الزيارة، هذا ما أردته، لقد أسديت لي معروفا. فجأة وبينما كنت أنظر للقبة وأودعه، رأيت قبة مسجد جوهرشاد. همس إحساسي: ألا تريدين كربلاء؟ حينها رجعت إلى طهران، وفي اليوم التالي أخبرت صديقي بما حدث وبأني رأيت الإمام رضا. شعرت أنه يجب علي أن أذهب إلى كربلاء، فهل يمكنني الذهاب؟ لقد عرف مسار رحلتي وقال: أرسلي جواز سفرك، وبالطبع توقعت ذلك. أرسلته وإذا به يرسل لي تذكرة إلى النجف. بينما كنت سبحان الله ذاهبة إلى كربلاء ولم أستطع أن أصدق. امتلأت بعلامات الاستفهام. لأكون صادقة كنت خائفة جدا، خائفة للغاية. أين أذهب؟ أي إمام؟ كيف يمكنك أن تنظر إلي؟ كيف يمكنك أن تقبل قدومي؟ لم أكن أعرف ما ينتظرني. لقد بدا الأمر وكأنني أتيت إلى هناك مدفوعة. لم أعلم ما سيحدث، فقط وثقت وغادرت. وصلت إلى حرم أمير المؤمنين. سمعت أنه علي الحصول على إذن الأب لأزور ابنك. قلت: أبي؟ أبتاه؟ شعرت بألم كبير. ألمني قلبي وأخبرت أبي بما أريد قوله. قلت: أبي، لا أستطيع البقاء معك، علي الذهاب لابنك، أتسمح لي؟ هرعت بكل جوارحي مسرعة حتى أصل إلى كربلاء. قيل لي إنه في أول مرة تريدين فيها زيارة أبي عبد الله عليك أن تأخذي إذن أخيك. ذهبت إلى سيدنا أبي الفضل، ذهبت إلى غيرة الله، فقلت: يا أبا الفضل، يا غيرة الله،